بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. معنا النهاردة يا جماعة كيا فورتي لون الفيراني كاملة مفتاح. بسم الله. عربية 2010 موديل 2010. الفابريكا يا جماعة. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك لصاحب النصيب. بسم الله ما شاء الله. شنطة المروحة لما زاد المرايات والهيكل. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك لصاحب النصيب. الكاميرا الخلفية. بسم الله. حالة الصالون يا جماعة. بسم الله ما شاء الله. لوكر النيكل، رقم الشاسيه، رقم المقبلة، تحكم كامل center lock، ومرايات دم وفتح. بسم الله ما شاء الله. فتحة السقف. بسم الله، ربنا يبارك لصاحب النصيب. عداد العربية شرع يا جماعة. الطارة تحكم كامل، عربية مفتاح، الشاشة والكاميرا الخلفية، ده مسجل وتكييف تحكم كامل بارد وسخن، وصلة ال USB وال AUC وال AUX والولاعة، سخانات كراسي امامية يمين امامية مقعدين يمين وشمال. بسم الله ما شاء الله. صاحب النصيب. السلام عليكم.